اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا يا كريم، فاعف عنا يا رحيم، فاعف عنا يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان، اللهم تقبل صيامنا وسجودنا وركوعنا، يا الله يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء، اللهم احفظ عائلتنا وأحبابنا وأصدقائنا وأمهاتنا وأزواجنا وبناتنا برحمتك يا رب العالمين.